لو وقفنا عليها نقول ايه؟ او من غير همزه، انما انا نذير، انا نذير مبين، انا نذير، انا وقفنا عليها. قال انا احيي واميت، انا وقفنا عليها، انا احيي يبقى سقطت. وانا اعلم وقفنا عليها ايه؟ وصلناها، وصح تكون من قبيل المد الايه؟ المتصل المنفصل اللي هو عليه مثلا. يبقى كلمة أنا لو وقفنا عليها نقف عليها بالألف، وإذا وصلت بتحذف. إذا وصلت بإيه؟ أنا إلا نذير، وأنا أعلم، وأنا أنبئكم، أنا أحيي وأميت. يبقى إيه؟ يبقى تحذف عند الإيه؟ عند الوصل، وتسقط في الإيه؟ في الإيه؟ تحذف عند الوصل، وتثبت عند الوقف عليها بمقدار حركتين. 7 كلمات موجودة في القرآن كله، لكن في سورة الكهف، في سورة الأحزاب الظنون والسبيل والرسول، وفي سورة الإنسان السلاسل وقوارير. دول إيه؟ دول 6 كلمات، والكلمة السابعة هي كلمة أنا، حيثما وقعت فتحذف الألف عند ما تصلها بما بعدها، وعندما نقف عليها بالإيه؟ بالمد حركتين. مظبوط كده؟ يبقى احنا عندنا إيه؟ النوع ده بقى الألفات السبعة. خلاص كتبتوها عشان هنحذف الإيه؟ هنحذف الأمثلة. يبقى إيه؟ من أنواع المد الطبيعي قلنا المد الثابت في الوصل والوقف، مالكي حركتين. مد العوض مثل إيه؟ اللي هو إيه؟ يبدل عند التنوين، حروف حي طهر في الكلمات اللي في أوائل السور. الوقف على الألف أو الواء لا تحذف في الوصل لالتقاء الساكنين، زي في الأرض زي ما قلناها، وإيه؟ قوا أنفسكم. الألفات السبعة التي تثبت في إيه؟ في الوصل والوقف. حاجة اسمها هنا إيه؟ مد التمكين. مد التمكين. إيه مد التمكين ده؟ المد التمكين عندما تجتمع واو ساكنة مضموم ما قبلها مع واو متحركة، زي آمنوا وعملوا مثلا. إيه؟ آمنوا وعملوا. آمنوا دي إيه؟ حرف واو إيه؟ مادية، حرف مد بعدها واو إيه؟ متحركة. فخوفا من إيه؟ من إدغام الواو في الواء، بنمكن الواو، بنديها حركتين عشان ما إيه؟ عشان لا تسقط في الإيه؟ في النطق. نقول آمنوا وعملوا. وكذلك عندما يكون إيه؟ تجتمع كذلك زي إيه؟ في يوم. يوم ياء مادية مع ياء متحركة، نقول إيه؟ نمكنها. يجب الفصل بين الواوين والياءين بمقدار المد الطبيعي، حذرا من إيه؟ من الإدغام أو إسقاط أحد الإيه؟ الواوين. حذرا من الإدغام وإيه؟ أو إسقاط أحد الواوين. يعني مثلا في يوم لا، لازم نديها إيه؟ في يوم. الواو هنديها إيه؟ نمكنها، نقول آمنوا وعملوا. آمنوا وعملوا. طيب هنا بقى الايه؟ البند السابع في الايه؟ بيسموه مد البدل. البدل عند حفص. مد البدل دي ايه؟ عندما يكون الهمزة
سابقة على الألف، الهمزة السابقة على على حرف المد. زي إيه؟ آمنوا، آتوا، إيمانا، أوتوا. دي أصلها إيه؟ اللي ما ادهاش إلا ورش، إنما دي المد هنا مد طبيعي. المد هنا بس مدوه إيه؟ مد طبيعي من قبيل الإيه؟ الحركتين. نقول آمنوا، آتوا، إيمانا، أوتوا. ولا بد إحنا يعني عشان نفرق بين إيه؟ بين وبين مثلا أتى أمر، مثلا أتى أمر الله، يبقى عندنا إيه؟ الهمزة على الألف على طول، والأتى أمر الله. لكن آتي ذا القربى هنلاقي الهمزة قبل الألف، آتي ذا القربى. هنا بقى لازم نندها آتي ذا القربى. أنا في ناس ها؟ لا، ده أشفقتم دي همزتين، لكن أنا بتكلم عن همزة اللي وراها إيه؟ حرف مد، يبقى اسمها من قبيل حرف المد اللي هو الإيه؟ اللي فيه اللي بندي حركتين، آمنوا، أوتوا، آتى. لكن الهمزة لما تكون على الألف ما نمدهاش نقول آتى، لا، أتى. في فرق بين أتى يعني أقبل، آتى أعطى. فإيه؟ ده من قبيل إيه؟ المد البدل ده بيعتبره من إيه؟ من المد الطبيعي الذي إيه؟ هو حركتين ولا يتوقف على إيه؟ على سبب. من ضمن المد الطبيعي إيه؟ هاء الصلة، هاء الصلة. هاء الصلة دي إيه؟ أو قصدي مد الصلة أو مد الصلة للهاء. دي بقى عاوزين ناخد لها إيه؟ ناخد لها إيه؟ بند كده اسمها هاء الكناية. هاء الكناية دي اللي هي إيه؟ التي يكنى بها عن الإيه؟ عن المذكر الغائب. يكنى بها عن الإيه؟ المذكر المفرد الغائب. زي مثلا إيه؟ عقلوه. نلاقي مثلا عنده، نلاقي واو صغيرة كده مرسومة. فإحنا هنمسح ده كله عشان نفهمكم إيه المد بتاع الإيه؟ امسح لنا ده كله ده، امسح كده الله يخليك، امسح كويس كده عشان إيه؟ هنقول لكم على حاجة مهمة جدا اللي هي إيه؟ هاء الكناية. مد الصلة لهاء الكناية ده من قبيل إيه؟ يبقى عندنا 8 حاجات بتمد إذا لم يسبقها، إذا لم يأتي بعدها يعني همزة أصلا. كلها مد حركتين. احنا كل اللي اتكلمنا فيه حركتين، ما عدا مد البدل عند ورش بيمدوا 4 حركات أو 6. آمنوا لو سمعنا إيه؟ كذلك عنده لو جاء بعدها همزة عنده إلا. لكن إيه هناخدها من إيه؟ من قبيل إيه؟ مد الصلة، أو بناخد بقى عندنا هنا إيه؟ هاء الإيه؟ هاء الكناية. هاء الكناية بالمرة إيه؟ هنقول عليها وبعدين بقى هاء الكناية. هاء الكناية دي بقى إيه؟ هي الهاء التي يكنى بها على المفرد الإيه؟ المذكر الغائب. زي إيه؟ ما أغنى عنه ماله. هاء يكنى بها عن المفرد المذكر الغائب. دي بقى لها إيه؟ 4 حالات. الهاء دي لها 4 حالات. الحالة الأولى أن تكون بين متحركين. مثلا إيه هي إيه؟ ما أغنى عنه ماله وما كسب.
هنا ايه؟ الهاء دي بين متحركين، ماله وما كسب، فنقوم ايه؟ ما دام مضمومه نوصلها بايه؟ بواو صغيره، هتلاقي في واو صغيره كده اهو ايه؟ فهي توصل بواو اذا كانت ايه؟ مضمومه. فوسطنا به جمعا، به جمعا. هنا ايه؟ مكسوره وقبلها ايه؟ متحرك به وجاء معا. فايه؟ اذا كانت هاء الكنايه بين متحركين توصل بواو اذا كانت مضمومه، وتوصل بياء اذا كانت مكسوره. نلاقيها ايه؟ نلاقيها ايه؟ نقول ما اغنى عنه ماله وما ماله، نطولها، والواو دي من قبيل الايه؟ المد الطبيعي، ماله وما كسب به. فهو وسطنا به جمعا. الواو دي واو لفظيه، والياء ياء لفظيه لم تكن في خط المصحف، انما احنا رسمت في الخط كده ياء صغيره عشان تنبيها للقارئ او القارئه، عشان ايه؟ نقراها ونثبت قراءتنا عليها ونخليها ايه؟ واو، وكانها واو فعل، وده تمد من المد الطبيعي اللي هو ايه؟ الحركتين. ولكنها ايه؟ لو جاء بعدها همزه بقى هنخليها بقى ايه؟ تبقى من المد الفرعي بقى، عنده الا يعلمه بعلمه الا، بيسموها مد ايه؟ صله كبرى. هنا المد هنا تكون بين منحركتين اذا كانت بين متحركين ولم ياتي بعدها الف، بنسميها صله صغرى. اذا لم ياتي بعدها همزه، فاذا اتى بعدها همز بنسميها صله كبرى ونمدها، زي علمه إلا، عنده إلا برضه، من ذا الذي يشفع عنده إلا، برضه عنده إلا. يبقى عندنا إذا كانت بين متحركين، هاء الكناية إذا كانت بين المتحركين توصل بواو لفظية إذا كانت مضمومة، وتوصل بياء لفظية إذا كانت مكسورة، وتسمى مد صلة صغرى إذا لم يكن بعدها همزة، فإذا كان بعدها همز تسمى صلة كبرى وتمد مدا طويلا حسب مد المد المنفصل الذي سيأتي ذكره. يعني كم حركة؟ في بقى عندهم 4 حركات أو 5 حركات يعني في المد المتصل اللي هنقول عليه في المد الفرعي. لكن هنا لما تعرضنا للمد الطبيعي تكون المد الطبيعي إذا كانت لم يأتي بعدها همزة. هي بس لما يبقى عندها همزة من 4 همزة. مد طبيعي بحركتين. لو بعد فيها مد لو فيها همزة هنمدها 4 أو 5 لأن تبقى مد منفصل. الحالة الثانية أن تكون بين بين ساكنين. يعني عندنا مثلا ظاهره باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب، فيه الرحمة. ليه احنا في المتحركين حطينا وصلناها بواو ووصلناها بياء، وهنا لما تكون بين ساكنين لا توصل بواو ولا بياء. ليه؟ لأن الهاء حرف ضعيف، فإذا لم يوصل بواو أو ياء هيضعف والنطق به لا يكون واضحا، فوصلناها بواو عشان أنه هو أضعف الحروف وصفاته من أضعف الحروف، فلازم نوصله عشان نظهره. ماله وما كسب في به جمع، فوسطنا به جمع وصلنا. لكن لما يكون بقى قبلها ساكن وبعدها ساكن، الهاء تقوت بالساكنين دول وظهرت، فلا داعي
نوصلها، يبقى فيه الرحمة هي إيه؟ بقت فيها قوة ولم توصل، لأنها إيه؟ لم توصل إذا كانت بين الساكنين، لأنها تقوت بالسكون الذي قبلها والسكون الذي إيه؟ بعدها. وكذلك لو كان بعدها ساكن، لو كان بعدها ساكن زي له الملك، لا توصل برضه لأنها تقوت بالإيه؟ بالساكن الذي بعدها، له الملك. يبقى إذا كانت بين ساكنين لا توصل لأنها تقوت بالإيه؟ بالساكن الذي قبلها وبعدها. وإذا كانت بعدها ساكن لا توصل أيضا لأنه إيه؟ تقوت بالساكن الذي إيه؟ بعدها. طيب الحالة الرابعة بقى أن تكون إيه؟ بين ساكن ومتحرك. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فيه هدى، ما بين ايه؟ برضه تقوت بالساكن اللي قبلها، فايه؟ لا توصل بايه؟ بحاجه الا في موضع واحد لحفص، وهو ايه؟ قوله تعالى فيه مهانا. ده ايه؟ ده استثناء بس. يعني ايه؟ اذا كانت بين ايه؟ بين ساكنين لا توصل، اذا كانت بين ساكن بعدها ساكن لا توصل ايضا، واذا كانت بين ساكن ومتحرك زي فيه هدى عقلوه وهم يعلمون، برضه عقلوه وهم يعلمون لا يوصلها الا ايه؟ ابن كثير. عقلوه وهم برضه تقوت بالساكن اللي قبلها فلا توصل. انما ايه؟ لا، في استثناء بس. فيه مهانا في سورة الفرقان 69 في سورة الفرقان، دي بس ايه؟ هنلاقي فيها بالنسبة لحفص بالذات هنلاقي فيها ايه؟ علامة الهاء دي، يعني التطويل برضه يدي المعنى ويخلد فيه مهانا، يعني فيه الايه؟ فيه الخلود. طيب احنا في الوقت القاعدة دي عشان يعني باقي حاجة بسيطة كده عشان مش هنطول عليكم. باقي ايه؟ استثناءات في هاء الكناية. في الاستثناءات اللي ايه في هاء الكناية. اول استثناء هو ايه؟ فيه مهان. ده الاستثناءات بقى. فيه مهانا هي المفروض ان هي ايه؟ قبلها ساكن وبعدها متحرك، فتقوت بالساكن زي فيه هدى عقلوه وهم. لكن استثنى حفص في سورة الفرقان فيه مهان. ده أول إيه؟ الاستثناء. الاستثناء الثاني يرضه لكم في سورة الزمر في سورة الزمر يرضه لكم. هنا ايه؟ مفروض ايه؟ ان هي ايه؟ في بين متحركين يرضه لكم، مش كده؟ بالمتحركين القاعدة هتكون ايه؟ هتوصل زي في البند الاول، مفروض تكون ايه؟ يرضه لكم، ده مفروض كده. لكن الاستثناء في سورة الزمر آية 7 في سورة الزمر هنا ايه؟ تكسر الهاء ولا توصل. ودي الرواية كده. احنا القاعدة صحيح العامة انها لو كانت بين متحركين هتوصل. لكن هنا بين متحركين صحيح، لكن الرواية بتاعت حفص جات لنا ايه؟ يرضه لكم من غير ايه؟ صلة. كويس؟ الاستثناء الثالث في سورة ايه؟ النمل فألقه إليهم. لما سيدنا
سليمان قال للهدهد اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم. دي في سورة النمل. في سورة النمل آية كام بقى؟ آية إيه؟ 28. طيب هنا لما نيجي القاعدة بتاعتنا هنلاقيها بالمتحركين، ألقي إليه. فكان هي المفروض تقول إيه؟ نقول إيه؟ ألقيه بالمتحركين. فهنا استثنت الرواية هنا سكون الهاء في سورة النمل، فألقه إليهم. هنا إيه؟ إسكان الاستثناء الإيه؟ فألقه إليهم. كذلك إيه؟ في برضه في إسكان عندنا اللي هو أرجه. قال أرجه وأخاه. دي في سورة الشعراء وسورة الإيه؟ وسورة الأعراف. أقول لكم الرقم بقى، الأعراف 11 والشعراء 30. هنا حسب القاعدة أصبح أرجه إلي، أرجه وأخاه، أرجي وأخاه بين إيه؟ متحركين. لكن الإيه؟ الرواية جت لنا بالإيه؟ بالإسكان. فإيه؟ بالاستثناء إن هي إيه؟ ساكنة. الاستثناء بقى الخامس هي ايه؟ ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فاولئك هم الفائزون. في سوره الايه؟ المؤمنون. هم نشوف رقم الايه كام؟ 52. دي بقى ايه؟ احنا قلنا في ألقى هنا اسكان وهنا اسكان، لكن هنا بقى ايه؟ هنا بقى اصلها برضه بالمتحركين. القاعده بتقول ان احنا هنوصلها بايه؟ بكسر، اتقيه ويتقيه فاولئك. هنوصلها بايه؟ بالكسر. لكن جت القاعده ايه؟ ان احنا ايه؟ بنسكن القاف. هنا بقى اسكان القاف يتقى وايه؟ ونكسر الهاء بدون صله. ويتقه فاولئك. حاضر ويتقه فاولئك. هنا بقى ايه؟ اسكان القاف وايه؟ وقصر الهاء بدون صله. يبقى دي الاستثناءات الايه؟ الخمس. 2 3 ده 5 استثناءات. استثناء فيه مهانا بالصله، يرضه لكم بكسر الهاء وعدم الصله، فألقه إليهم في سورة النمل بإسكان، أرجه وأخاه في الشعراء وإيه؟ والأعراف بالإسكان، يتقه فأولئك. هنا فيها حاجتين، بنسكن القاف وإيه؟ ونكسر الإيه؟ الهاء. فيتقه فأولئك. لكن هنا يعني لما أسكنت الهاء أصلها يتقه فأولئك. هنا موافقة للقاعدة اللي هي الإيه؟ اللي هي لو كان ايه؟ قبلها ساكن. يعني قبلها ساكن زي ايه؟ القاف هنا قبلها ساكن وبعدها متحرك، فهي موافقه للقاعده دي. يعني ما تعتبرش استثناء أول، لكن بس الاستثناء ان الحفص اسكنها فايه؟ خلاها تابعه للقاعده. لا يعني اسكنها، يعني هو الوحيد اللي اسكنها بين القراء. في واحده اخت بتسال. ها؟ ويتقه فأولئك. ها؟ في سورة سورة المؤمنون، سورة النور. صح. في سورة النور صح، جزاك الله خير. هي سورة النور فعلا. أنا كاتبها سورة النور هنا، بس أنا يعني فاتت عليها ولا في سورة النور ويتقه فأولئك. طيب الهاء الكناية بقى يعني هنختم بحاجة بسيطة، يعني إن هاء الكناية في اسم الإشارة
يعامل اسم الإشارة المؤنث يعامل معاملة هاء الكناية. يقول إذا كانت بعدها إيه؟ بعدها متحرك أو قبل متحركين نوصلها هذه أنعام. وإذا كان بعدها ساكن بنقول هذه الأنهار. من إيه؟ يعني اسم الإشارة الذي إيه؟ المؤنثة تعامل معاملة هاء الكناية، فإذا كان بعدها ساكن لا توصل هذه الأنهار، وإذا كان بعدها إيه؟ بين متحركين توصل زي إيه؟ هذه أنعام. نقطة صغيرة كمان برضه بحب نقولها لكم، اللي طبعا يعني لا تخفى عليكم، في هاءات بعض الناس يفتكرها انها هاء كناية مثلا، لكن وجه الله الهاء دي ثابتة موجودة في نفس الكلمة. وجه الله فواكه وهم، دي هاء ايه؟ هاء ثابتة من نفس الكلمة. ما نفقه كثيرا من الفقه ليست هاء كناية، يعني ليست هاء من هاء الكناية، الهاء التي هي من أصل الكلمة، فلا تعد من إيه؟ من هاء الكناية. في حد له أسئلة في كل مرة بنملى دماغكم بشوية حاجات كده، بس إيه؟ احنا بنيجي عند الآخر بقى خلاص. طب دلوقتي فاهمين ولا مش فاهمين؟ أنا فاهمين. إذا كنت فاهم عايزة تتقري أقولها لكم تاني. هاء الكناية إذا كانت بين متحركين توصل إيه؟ بواو إذا كانت مضمومة، وبياء إذا كانت إيه؟ مكسورة، وهذه هي القاعدة العامة. فإذا كانت بين ساكنين لا توصل، لأنها خلاص تقوت فيه الرحمة. ولو كانت بعدها ساكن برضه لا توصل، لأنها تقوت بالساكن بعدها له الملك. وإذا كانت بين ساكن ومتحرك فالقاعدة العامة أنها لا توصل، زي فيه مهانة، فيه هدى، عقلوه وهم، لأن تقوت بالساكن قبلها. لكن عندنا 5 استثناءات. الاستثناء الأول لحفص، فيه مهانا في سورة الفرقان، وهي إيه؟ قبلها ساكن وبعدها متحرك، وده الوحيدة في سورة الفرقان. كلمة يرضاه لكم هي بين متحركين، ولكنها إيه؟ لا توصل، وتقصر الهاء على الضمة، يرضاه لكم. وكذلك في سورة النمل الهاء ساكنة، فألقه إليهم، كان حقيقتها توصل، لكن الرواية جت بالسكون. وكذلك أرجه وأخاه في سورة الشعراء والأعراف تسكن. وكذلك يتقهف أولئك، دي الحقيقة خاضعة للقاعدة لأن قبلها ساكن فلا توصل، لكن لأن حفص هو الوحيد الذي أسكن القاف فجعلناها جعلها من الاستثناءات. وقلنا إن هاء الضمير إذا كان بعدها يعني بين متحركين توصل بياء زي هذه أنعام، وإذا كانت بعدها ساكن فلا توصل زي هذه الأنهار. وليس في هاء الكناية إذا كانت الهاء ثابتة وفي أصل الكلمة لا تعد هاء الكناية، زي نفقه، ما نفقه، لأن هي في نفق الفقه. وجه الله، دي كلها آيات. اتفضلي حضرتك. لا توصل يعني ما تمدش، ما نوصلها، ما نديهاش واو صلة أو ياء، ما نحطش واو اللي هو الصغيرة دي. يعني ده يفهمنا، الدرس ده يفهمنا ازاي ليه جبنا مثلا هنا ما أغنى عنه ماله وما كسب، نلاقي عنه ما فيش وراها واو. ليه؟ لأنها قبلها ساكن. عن